Oui, bonjour mes amis, bonjour mes frères, mes sœurs. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ بخير ولا خير؟ انا يلاه وصلت هنا لل camping، جينا على حساب كنبريباريو l'année prochaine ان شاء الله بحول الله الا بقينا حيين. Voilà، درنا هاد البلاطو جددناه. Voilà، درنا هاد البلاطو جددناه ديال la terrasse ديال الكرفان الصغيره، ها هو. Voilà، راجلي راه كاين طويل هيه، mon mari nettoie là-bas. Et voilà، جينا حيت داروا لنا les compteurs دروك ديال الماء في les caravanes. هادي الاولى de l'eau payable، دروك هاد الساعه غيولي الماء بالخلاص. كان عندنا gratis، allez، gratuit، ولكن دروك غيولي payable. راجلي راه فين كاين طويل. Et voilà، غادي نوريكم علاش جيت اليوم. جيت اليوم غادي ندير ان شاء الله واحد البيرغولا، غادي ندير واحد un véranda، الكرفان الكبيره. شوفوا هانتم، ها le compteur، جينا حيت داروه جديد. Voilà، غيولي عندنا الماء بحال الماء ديال robinet. Aujourd'hui, je suis venue pour faire un pergola. Si vous voulez, c'est la même chose que mes voisins là-bas. Vous avez vu? Voilà. Voilà. On attend maintenant le bonhomme qui vienne. Regarde. Voilà. Ici. Ça va prendre, إن شاء الله بحول الله، من هنا غتشد من هنا. ما بغيتش ندير لك الشرجم، je veux pas fermer les fenêtres non plus. Et voilà، غادي تشد كلشي هاد البلاصه. نوريكم مزيان، هانتوما، غادي تشد من حدا داك ال pot نتاع النعناع، من تما غادي تشبر. Voilà، هنا غادي يبقى libre. Et voilà، غتشد كاع هاد المساحه كلها. Et ici, je vais aller faire, allez, ça va continuer, continuer, continuer jusqu'à la fin ici. Mais le pergola, c'est juste là-bas, ici, ici, à côté, là, il vient jusqu'à ici. Mais le reste, il va être un terrasse, إن شاء الله نهار توجد غادي نوريها لكم. Pourquoi j'ai fait ça? C'est une véranda. Comme la maison, par exemple, on a des vérandas. Pourquoi je veux faire ça comme ça? Parce que pour protéger la caravane, parce que j'ai le côte où j'ai fait la cuisine. J'ai un côte pour la grande caravane et j'ai un côte pour la petite caravane. Je peux faire la nourriture là. Mais ici dans la grande, j'aime bien. J'aime bien. Et j'ai fait cette pergola pour que je protège la caravane. Par exemple, si je veux faire des barbecues, là j'ai plein de places. Voilà, je peux faire barbecue où je veux. Parce que ces deux-là, on tourne, c'est pour nous. C'est à nous. Voilà. Mais ici, ان شاء الله بحول الله نهار توجد غادي نشاركها معكم. Alors ici, pour protéger la caravane, une pour manger, s'il fait beau, on mange à l'extérieur sur le pergola, sur la table de pergola, une autre pergola, mais ouvert. Mais ici où je vais les mettre, la deuxième comment on dit ça, comment on dit ça, pergola, oui. Alors ici, pour protéger, tu peux faire un fauteuil, une table de six personnes, tu peux faire un armoire, tu peux faire. C'est comme une deuxième pièce devant la caravane. Mais غادي نشاركها معكم وغنوريكم كيفاش، غنوريكم كيفاش. Voilà خوتي خواتاتي، كنفرق معكم هاد الفرحه تاعي. هنا غادي ندير. Un terrasse juste en face de l'eau, parce qu'on a de l'eau là derrière les arbres et ici devant le côte. Ça, c'est pour la grande caravane, voilà. يا ربي الحبيب تكمل علينا وشوفوا على جو هادئ، شوفوا على جو هادئ. Mon mari راه en train de nettoyer, hein. الراجل تاعي راه حادق، راه يشطب برك، راه يشطب. ها شوف عندي هاد la vue, j'aime bien. ها جو هادي. انا نوريكم بحالاش غادي ندير، ولكن انا غنديرها sur la couleur ديال la caravane، غنديرها بحال اللون نتاع الكرفان، حيت كل واحد كيدير على la couleur ديالو. انا اللي غندير غنديرها في ال brun وفي ال beige، les côtés ديالها brun و beige بحال كرفان. ها بحالاش غادي ندير اخوتي، بحال هادي. Voilà, comme ça que je vais les faire. On va faire comme ça, vous avez vu? Ah, regarde le pergola plus la terrasse. La terrasse, on sait jamais, il pleut, tu protèges les chaussures, les pantoufles, tu protèges tout. Voilà, c'est comme ça. Voilà, ils sont fait les putes de l'eau pour tout le monde. Vous avez vu? On va commencer à payer de l'eau. Déjà 26 ans ou 28 ans, on n'a jamais payé de l'eau, mais maintenant oui. Là, c'est à moi. Là, c'est à moi de... C'est à nous. Parce que si mon mari écoute هاد الفيديو يقول واه راه تقول ديالي بوحدي. من الهيم حدا داك ال grillage كنمشيو هكا، حيت عندنا جوج ديال les caravanes. Voilà، هادي الببوشه نتاع راجلي باش كيهز حاشاكم داك الوراق وداك الزبل نتاع باش كيشطب. Voilà، هادي la petite caravane. Voilà، ملي غادي نساليو ان شاء الله كاع ال travaux اللي كنديرو هنا، غادي نشارك مع خوتي. شوف هانتوما، شوفوا خوتي. Voilà، غنوريكم. Je vais vous montrer l'autre côté. Ja, goeiedag. Voilà. Voilà. هذه la petite caravane حتى هي غنديرو لها واحد des parapluies. Comment je dis ça? سمحوا لي خوتي، على حساب راه مخلطه عندي فرنساويه وفلاما وعربيه ومغربيه وجزائريه وكلش. ملي كنكون قدام الكاميرا راه تنحشم، بصح ان شاء الله bientôt غادي نبان معاكم bientôt ان شاء الله. وهنا عندي واحد، ها شوفوا هنا تاني غادي يصوبوا راجلي، غادي يسدوا باش كنحطوا بيسيكليتات ولا حاجه ولا هذا. هادي voilà، شوفوا هنايا عندي هاد la place كنت غادي نديرها حتى هي gazon ولا carrelage ولا هذا. ساعه قلت للراجل non، نخليها naturelle. عيطنا للسيد قلنا له non، خليها naturelle، لحقاش هنا حدا عندي الماء، هنا عندنا الماء، عندنا واحد la rivière. يا ربي الحبيب تاعي، ملي كيكون الصيف، ملي تيكون الصيف والحال سخون، واش غنقول لكم، حياه هي الحياه تاع الله سبحانه وتعالى. ها voilà، ها هو الراجل تاعي كيشطب. شوفوا، ها ما عجبكمش؟ ها شوفوا كيشطب، هو اللي ضربو على التشطاب وعلى خاصو يسوي كلشي. هادو عندي دروك راهم vides، ما كنديرو لا noir لا والو، لان راه حنا في mois décembre. و voilà خوتي، انا كنفرق معكم كلشي، ومني تركب ان شاء الله غادي نفرق معكم كلشي. هاد البلايصه قولوا لي الراي ديالكم، الله يرحم لكم الوالدين. هذه جات ما بين الكرفانات كلها تراب، كندير واحد الطويبله هنا بالكرسيات ونخليها، ولكن انا بغيت نديرها gazon، بغيت نديرها gazon كلها gazon، ماشي ال gazon ال vrai، ندير غير ديك ال tapis gazon. اش قلتو؟ نخليها libre ونخليها بحال هكا، حيت جات حدا الماء. فهمتوا خوتي؟ ها شوفوا، جات حدا الماء. واش ندير لها؟ tapis gazon هذاك نتاع اللي بحال اللي درت فوق، انا نوري لكم، ولا نخليها هكا؟ انا نوريه لكم. شوفوا، راجلي راه غير يلقط، غير الجمع. ها انتم اخوتي، شوفوا معايا، واش نديرها بحال هذا كيما درت على ال plateau en face la petite caravane، حيت ملي كيكونوا الاولاد وداكشي تندير لهم الطابله هنا وتنديروا pergola. شتيوها؟ هاي شتيها، هذه ديال الحديد اللي مدوره. درك الغشاوات نتاعها وداكشي راهم لداخل، ما نخليهمش خاطر كلشي توسخ. voilà، واش نديرها بحال هكا ولا نخلي هاد البليصه naturelle؟ نخليها naturelle، ندير فيها طويبله ونخليها vers الماء، ونخليها هكا بالتراب ديالها، خاطر ما كاينوضش فيها الربيع ولا شي حاجه. هنا في الصيف تندير les fleurs، تندير les fleurs، voilà، بحال هكا. شفتوا خواتاتي؟ وهذا ما نقول لكم احبابي، طلبوا معايا الله. راه دروك غادي يجي السيد، خدا les mesures وداك الشيء، ولكن انا ما بغيتش غادي عندنا واحد discussion اخرى معاه. هاد discussion ديالاش؟ وهو كاينين des fenêtres fermées وكاينين des fenêtres avec la tirette. ما درناش، on a changé l'idée. قلنا حنا غادي نديروهم vaste، كيف نقولوا، vaste fermé. وهذا ما كان اخوتي. شوفوا على هو، شوفوا، كاين غير واحد جيراننا تا هما، ما عرفتش كيديروا هنا. الدنيا ساقله، ولكن كاينين اللي كيقعدوا هنايا في الشتاء يديروا le chauffage، كاينين اللي غيدوزوا داك نوال ديالهم هنا. ايوا هذا ما نقول لكم، ونتمنى لكم نهار زين، ونتمنى لكم اخوتي سنة جديدة ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة وطول العمر وما عز عليكم. وهذا ما نقول لكم، ما بقى عندي ما نقول. راني غير وحدي ندور هنايا، الراجل راه كيشطب، انا راه غير كندور كنتسناو السيد اللي غادي يجي باش يدير لينا هو عبار وكلش. ولكن تليفوناني ليه، قلنا ليه يجي حيت غادي نشونجيو des choses قبل ما يبدا فيها. الا بدا فيها c'est trop tard. هو كيجي من la Hollande، c'est un homme de la Hollande اللي كيجي كيركب هادو spécial. من هكا تبروتيجي la caravane ديالك، مثلا جاو عندك حباب الله وكانت الشتا كتاكلي فيها. انا غنعاود نوريكم بحالاش خوتي، وقولوا لي، قولوا لي. غير هذه صغيره، ديالتنا حنا تكون شوية كبر منها بشي متر ولا متر ونص هكاك. voilà، لا، غتكون كبر منها هو. شوفوا خوتي، شفتوا؟ هانتم، هانتم اخوتي، شفتوها مزيان؟ هادو داروها في الخضر، انا غنديرها les côtés ديالها غنديرهم brun بحال الكرفان، ولا la façade ديالها غنديرو بيج. ويلي، قلت لكم بيج، غنديرو beige. voilà خوتي، الراجل تاعي مسكين راه يجري، راه مطوي، هو اللي قاتلو، لا هنا لا في الدار لا في الجرده. في الدار ماشي يقعد يشرب طاس قهوة ولا. جبنا القهوه، جبنا كلشي، بصح كلشي لداخل اخوتي، كلشي لداخل. جينا غير باش دايرين مع السيد وغادي نمشيو. وهذا ما نقول لكم، نهاركم سعيد، ونتمنى لكم ان شاء الله. يا سيدي ربي، يا سيدي ربي يهز علينا هاد الوباء، يا سيدي ربي. توحشنا البلاد، حيت انا كنت غادي نمشي le 3 décembre، ça ils ont fermé tout، سدو كلشي. يا ربي تهز علينا هاد الوباء يا سيدي ربي. هذا هو la place اللي عندنا حنا في الكرفان. عندنا une grande place، عندنا une grande place، voilà. وهنا en face كاين parking ديال داك ديال les jeux Bobbejaanland. اللي كتعرفوا Bobbejaanland، الناس اللي في بلجيكا غادي يكونوا عارفين، كيجيو حتى صحاب هولندا. وهنايا شوفوا واش داروا، كلشي كينطوي وكيحطو هنا، والحمد لله يا سيدي ربي. كنشكركم اخوتي، يا خواتاتي، يا وليداتي، يا بنياتي. ما تقلقوش كنقول لكم وليداتي بنياتي، لحقاش انا راه je suis pas jeune، مانيش صغيره، رانا تبارك الله خيرك يا ربي، هاي تبارك الله عندي الوليدات وعندي الحفايد. وهذا ما نقول لكم، يا ربي تهز علينا هذا الوباء، ويا ربي تعطيكم صحيحتكم، ويا ربي تدخل عليكم هاد السنة الجديده، تدخل عليكم ان شاء الله بالرزق وبالصحه وبطول العمر. واللي عنده شي والدين الله يخليهم ليه، واللي ميتين الله يرحمهم، والله يرحم والدينا ووالديكم ويرحم جميع المسلمين. وهذا ما نقول لكم خوتي.